ترحب كل المستمعين اللي انضموا لموجة الإذاعة الوطنية وبرنامج لقاء المفتوح. انتقلنا بكم الفقرة تفتح قلبك اللي غادي نتحدثوا اليوم عن الاستمتاع بالعطلة مع الأطفال أثناء الدراسة. عادة ما كيكونش عندنا وقت كافي للبقاء مع أفراد العائلة، لكن في العطلة ممكن تختار ممارسة العديد من الأنشطة الممتعة مع أفراد الأسرة. غادي نتعرفوا على كيفية الاستمتاع بالعطلة ديالنا مع الأستاذة فاتحة ملول، مستشارة أسرية ومديرة أكاديمية النجاح بتمارا. أستاذة صباح الخير. صباح النور لاله ساره، صباح النور طاقم الاذاعه الوطنيه والمستمعين. مرحبا بك لاله فاتحه، توحشنا نسمعوا صوتك عبر اثير الاذاعه الوطنيه. وانا ايضا والله لو انا ايضا يفتك علينا لاله فاتحه. اذا استاذه باقيين التلاميذ في عطله الاسبوع الثاني هذا، وكل واحد كيف كيقضي العطله ديالو. شنو هما اهم الاشياء اللي خاص يستغلوها في هذه العطله هذه استاذه؟ مرحبا لاله. عرفتي اجمل الاوقات اللي كنعيشوه هما اللي مع وليداتنا. نعم. وفعلا ملي كنجلسوا، انا ملي كنجلس كنعيش مع ولادي كنحس بمتعه الطفوله. أكيد. وربما انني انا كنرجع طفله واحد الوقت. نعم. كنقول فوالا واحد الحاجه، حنا ملي كتجي العطله شنو كتبقى لي مامو؟ حنا بدينا في الشكايات، عرفتي النهار ولا بحال الليل. عرفتي عندي الحرب في الدار، عرفتي الوليدات مضاربين تيليكوموند وبلاتي ولوسوسي الكبير لاله ساره هو الصالون. نعم. كلشي كيخاف على الصالون. وي كتقول لك عرفتي راه كنلقى اللعاب تحت في الارض طايحين وبيتهم يا لاله اختي على الصالون حتى بيتهم فين غياخذوا هما الحريه ديالهم هاد الوليدات. حنا لاله عندنا واحد نقولوا سن الوليدات بالنسبه للاطفال اللي هما يدون سن 6 سنوات و5 سنوات، والاطفال اللي اكبر من ذلك. انا ممكن كأم واحد الحاجه الله يخليكم ندير الامهات يجلسوا مع وليداتهم وايضا الاباء نجلسوا مع وليداتنا نتمتع بالعطله. انا راه ما عمرني انا ما بقيتش مثلا هذيك فلانه دراسي، ما بقيتش مثلا نقولوا ساره مثلا لا، ولات ساره لا ماما، ولات نوال لا ماما، ولات فاتحه لا ماما، ولينا دي ماما ولا دي بابا. دونك انا خاصني جاسيم هذيك لا ريسبونسابيلتي ديالي اتحملها كما هي. الوغ انا في العطله مع الوليدات ربما الا جينا هنا نفرقوا بين الوليدات، ممكن الوليدات ديال 4 ولا اكثر ممكن ندير معهم مجموعه انشطه. ممكن انني مثلا في الصباح اننا ندير معهم واحد نشاط ذهني، شويه نفوت نشاط بصري حركي، شويه من بعدو مجهود بدني. نعم. بمعنى تكون واحد الاستمتاع، ماشي فقط اننا نبقاو جالسين. كاين استاذه فاتحه اللي كيسمع العطله كيقول لك السفر، فما كاينش غير السفر اكيد باش نستمتعوا بالعطله. نعم تفضلي استاذه. خصوصا لاله في هذا البرد. نعم. شتي في هذا البرد ما كاين فين تسافر في هذا البرد حقيقه. فعلا لان باش تمشي تسافر خصك البلاكار كامل ديالك. نعم. والوليدات دابا في هذه العطله هذه كاين الاغلب ديالي باغي يسافر ما كيفهموش هاد الظروف هذه، ربما غير كاين البرد كاين تنقلات، فغادي اكيد يكون شويه ديال المرض. اللهم يستمتعوا في الدار. كاين مثلا كيف ما ذكرتي استاذه نستمتع مع الوليدات ديالي، ولكن ماشي نمنعهم ولا ما نخليش لهم ديك الفرصه فين يتحركوا في الدار، لا الصالون ممنوع لا هذا. اذا يستمتعوا كما هو استاذه. عندك الحق لاله، خصوصا وان الا جينا نراقبوا اسلوب الحديث ديالنا مع ولادنا اش غادي تلقاي خصك دير ما خصكش دير، حيد هذيك علاش درتي هذه. الوغ حنا اش كيولي الاسلوب ديالنا كله امر مع الطفل دون طرح البديل. كتولي انت كتفكر في بلاصه ولدك، ماشي كتخليه مثلا يخطط معاك بالمعيه ديالك غادي نديروا هذا الشيء. حنا واحد الحاجه تعلمنا نفكروا لولادنا كيف احنا بقينا هازينهم في المسيره ديالهم في المسيره الحياتيه. ماشي اهلنا ولادنا وحاورناهم ولينا غاديين بهم في جنبنا كاصدقاء. هذا مما يرهق الاباء. كتقول لك انا لا ماما ولا لو بابا عييت، يلاه في الحياه ديالو عيا. طبعا غادي تعيا لانك كتفكر لولدك الكبير وولدك الصغير، ما كتخليهش هو يفكر حتى ملكه التفكير عنده فين كتتجه لشي حوايج اخرى اللي ما كتدخلش معاه انت فيها. نعم اكيد. لاله فاتحه معنا سؤال عبر الواتساب. امنيه كتسول على ولدها عنده 7 سنين، هذه العطله هذه كلها وهو مقابل التلفازه او البلاي ستيشن، الالعاب الفيديوهات، بمعنى النهار كامل هو مقابلهم، ومني كتجي من الخدمه كتبغي غير تجلس معاه شويه كيرفض، سد عليه في البيت ديالو وكيتفرج. هنا الام خصها ترد البال بزاف لهاد الوليد. نعم. بمعنى ماشي نقولوا العطله نخليوه النهار كامل وي باسكو العطله ولات عندنا تساوي فراغ. نعم.
ماشي حنا مثلا العطله خديناها واستثمرنا فيها اشنو كان ناقصنا باغ اكزومبل في ايامات الدراسه. انا مثلا هنا واحد الحاجات كناخذوا ملي كتكون عطله فراغ او ملي كتجي العطله كيكون فراغ ولا ملي كيسالي العمل كتكون فراغ، بمعنى فين هي بقيه الجوانب الاخرى معايا مع ولدي. نعم صح. كيف هاد الوليد تكون عمرات الوقت، لماذا ولا عطاتو واحد لماذا العطله مثلا؟ علاش انا غادي نفيق تقول له ماما اجي يهضر معايا ولا اجي نجلسو؟ ما بقاش الوقت حيت هو ما تعودش انه يجلس مع ماما كاع الوقت. صح. فهمتي؟ فوالا كيف انا ملي كنت كنخرج للخدمه وهو كيمشي للمدرسه، المدرسه كيبقى فيها توت لا جورني، انا في الخدمه ايضا توت لا جورني. فاش كنجي كنهتم بالدار وهذا هو كيحفظ لماذا؟ لاجل الدراسه. لان واحد الخطا كنديرو انا كنقولوا انتاج تجيني المدرسه، ها عاوتاني العطله جات. ملي كتقول انتاج تجي المدرسه بمعنى ان هذيك المدرسه وكانها هي اللي كتفكك من هذاك اللي هو نقولوا بوعو ولا شنو هو هذاك الوليد. واخا انا ما بغيتش نقول بالوصف بالتوصيف، ولكن انت تجي المدرسه بحال تفكني منك. نعم وكأنك لا مصدر للفرحه. هادو الاغلبيه ديال الامهات فوالا هادشي اللي كيقولوا. الطفله لاله ساره راه كيسمع ملي الام تتذمر وتتشكي كتقول لك انت انا تجي ليكول ولا انا هاد العطله ثاني وصلات ها هما غادي يعيوني. الطفل راه ينفذ داك الشيء حيت هو كيقول كأن لا ماما عطاتو لو فو فيغ دو فيغ سكيل فو، ولا باش يدير هذيك الصداع في الدار وسميتو، لان هي ما قالتلوش ماذا يجب ان يكون. حنا كنقولوا دائما هذه ما تكونش ولكن شنو البديل؟ نعم فوالا برافو عليك. ان احنا ملي كنعطيو حتى ذاك اسلوب الامر ما كنطرحوش معاه بدائل، بمعنى انت ولدك ما بغيتيش وشاركيه في الميدان ديالو، لم يشارك في الميدان ديالك سيري تدخلي عنده اقتحميه، خصها تقتحم ولدها وتقتحم هذيك الغرفه عليه. لان الان ما يتعرض له الدراري في لي تابليت وفي لي بيسي وفي هذه الوسائل سميتو التواصل ولا صعب جدا. ما حد وليد عنده 6 ما عمرنا غنقولوا تخوتها لاله ساره ولو كان عنده 20 عام. نعم كلنا بغينا نصلحوا باقي الوقت طبعا، ما ولو يكون عنده 20 عام، لان طونك راه حداك طونك راه تتشوفيه انتش لا يمكن الاصلاح حتى لا مشى للقبر. مي طونك الولد حدايا وكنشوفوا انا باقا حيه ما عمرني نقول سيت خوتها. دائما حنا غادي نعيشوا في تواصل وممكن الاصلاح لما لا. نعم فقط اكيد. اقتحم عالم الطفل بحب، ماشي تقتحمه بسلطه وماشي تفتح حوار معاه ولا حوار سلطوي. واحد الحاجه حنا زعما الا بغينا نتحاوروا مع ولادنا شي مرات زعما اش كنقولوا ملي كتبدا كتحاور دائما خاصك تخلي لك نتايا الكلمه النهائيه. نعم عندنا حق الفيتو عندنا حق الفيتو اكيد. كوم ماما ولا بابا، الوغ انا كوم ماما ولا بابا كنستعمل داك حق الفيتو تنقول بحال ها ما يجب ان يكون. لا راه الطفل هذا الوقت ولاو اذكى منا ونردوا البال مع هذوك لي تابليت، خصوصا هاد الوليدات الصغار ملي كتخلي لهم الوقت وكتشوف كتقول حفتي والله الا عنده 3 ولا 12 كيشد التليفون يا اختي ما كيطلقوش. تبارك الله. نعم الله يعطيك الرضا ويكمل داك الجمله اللي قلتي الاخيره لاله ساره. عرفتي كيعرف وكيفهم الطبيعات ديالو، كيعرف منين يدخل ومنين يخرج. لا راه القلب هذه راه عنده نقص، كيعرف منين يدخل ومنين يخرج. علاش؟ لانه هو كل مره ملي كيحط صبيعو كتخرج له الوان، كتخرج له صور. اذا شنو هو دائما مشتاق هذاك الشيء اللي كيخرج دائما. نعم كيقلب ويبحث من موراه. هكذا نكونوا جاوبنا على امنيه للفاتحه. ننتقلوا للمكالمه هذه المره معنا فاطمه من قنيطره. مرحبا بك فاطمه. فاطمه معنا في الاستماع. وي السلام عليكم فاطمه. عليكم السلام. كي دايره اختي مع الصحه؟ لاباس عليك؟ بخير وعلى خير؟ كلشي لاباس اختي الحمد لله. مرحبا لاله فاطمه. ممكن ندوز ولدي الاستاذ بغى يهضر ولدي؟ اييه يتفضل معنا. مرحبا بك ونهار كبير هذا. الو كنسمعوك. مرحبا بك. شنو الاسم ديالك؟ يوسف الزهري. يوسف الزهري. شحال عندك من سنه يوسف؟ 10 سنوات. 10 سنوات. تبارك الله. الله يحفظك ولدي. هيا الأستاذة معك فاتحة. أستاذة فاتحة كتسمعينا؟ أستاذة فاتحة معنا في الاستماع. مرحبا سي يوسف. سي يوسف راه بغى يهضر معك مباشرة بلا الأم ديالك. وانا نكون سعيدة به. مرحبا ولدي. نعم سي يوسف. كنخاف من الظلام بزاف وما كنقدرش نفارق ماما. منين توليتي كتخاف؟ منين توليتي كتخاف من الظلام؟ كنخاف من الظلام وبعض المرات كيكون غير شي حوايج في التلفاز ولا هكا
شحال هادي كنمشي حدا غير في التلفزيون كتبان شي تصويره خايبه تبقى ليا في عقلي ما كنقدرش كاع ما كتنساش ليك. لا ما كنمشي نعس كنبدا نتخيلها. نعم. شحال كتبقى تفرج في التلفازه؟ مبقاش كنفرج فيها بزاف ولا تقريبا بعد كنمشي كنكثر انا غير من برامج وثائقيه ربع ساعه تقريبا ولا اكثر. شحال؟ ربع ساعه او لا ساعه؟ كنكثرش منها. ما كتكثرش منهم. فاش كتقرا يوسف؟ في الرابع. في الرابع. في شحال سن معدل؟ كني خاصني 78. جيد برافو عليك. ممتاز يوسف. حافظ جدول الضرب كامل؟ رائع. تبارك الله عليك يوسف عنده كل شيء مزيان. خايف من الظلام. إلا قلت لك 8 في 7 إلا قلت لك 8 في 7 شحال سي يوسف؟ 56. 56 برافو. حيت 7 و8 اللي كان كيجيني صاحب واحد هذاك هو الرقم اللي كيجي صعيب مشيتي ليه هو أستاذة فاتحة. تبارك الله عليه يوسف. انا اصلا عندي عليك ولدي يوسف. انا قبل ما تنعس يوسف قبل ما تنعس غادي ان شاء الله تعالى شنو غادي دير؟ انت طبعا عندك 10 سنين غادي توضا وتصلي العشاء ديالك ياك وغادي تقرا واحد الايه قرانيه ولا واحد السوره وقبل ما تنعس عاوتاني غادي قبل ما تنعس غادي دير واحد الدعاء قبل ما سول ماماك تقول لك دعاء يكون باش مثلا حيت القران هو كيحيد علينا كاع الاشياء القبيحه اللي كان ممكن نشوفوها وما تبقاش تشوف الافلام ولا مثلا الوثائق ولا نقول المسلسلات اللي ممكن انك تحسك بالعنف ولا انك تحسك انك خايف. الحاجه اللي تبقى له صوره في باله. فوالا ممكن تشوف رسوم متحركه زوينين تشوف رسوم متحركه بالضحك تقرا شي شويه تدخل في حوار مع ماماك وباباك مثلا شنو شفتي في واحد الفيلم قرا واحد القصه وعاودها لماماك قول لهم شفتي اليوم انا شنو قريت واحد القصه مثلا ديال الفارس الشجاع المغوار المقدام الذي لا يهاب لا يخاف وعاودها لداركم ومن بعد توضا الله يحك سميناتك وسير وشهد ونعس وما غاديش تبقى تخاف حيت انت انا كنعرفك انت ما غاديش تخاف لانك ما دمتي هضرتي معنا وكل شيء انت رجل شجاع انت راه راجل سيوس. نعم. يوسف معنا في الاستماع. نعم. كتسمع الأستاذة فاتحة شنو قالت لك؟ وإن شاء الله يكون خير. صافي غدير بهذا الشيء اللي قالت لك الأستاذة. واخ. تبارك الله عليك يوسف. ولا بقى هذا المشكل ديال الخوف عاود اتصل بنا. شكرا جزيلا لك يوسف. تحيه كبيره للام ديالك فاطمه من قنيطره. شكرا لكم على المشاركه. كيف ما قلتي استاذه فاتحه تبارك الله عليه يوسف شجاع. سينو ما غاديش يقدر يهضر وياخذ الكلمه اول مره يهضر معنا شي وليد هكذا مباشره. هذه فكره زوينه حتى المستمعات انهم يشجعوا وليداتهم يعطيو وليداتهم يهضروا. هذه بادره زوينه من لاله فاطمه. برافو. هو لا غير نقص التلفازه انا باين ان هاد الوليدات تيتفرج بزاف وحنا كنعرفوا الان وليدات كيميلوا للعنف هذيك المسلسلات بالعنف او الافلام بالعنف وهادشي اللي عندهم هذا ما هو مطروح. نعم اكيد. احنا خصنا نبقاو بدائل لوليداتنا. عوضنا راه القصه راه الكتاب راه هذا الوقت هذا وقت الرياضه وقت واحد الحاجه اللي زوينه اننا نستغلوها مع وليداتنا هو داك حب الانتماء هو اننا هذاك البيت ديالنا نسيروه كاملين. نعم اكيد كل شيء يساهم. نعم استاذه كلنا نشاركوا في تسيير البيت مثلا سير طلع جيب نقولوا سير تسخر وليدها سير طلع مثلا للسطح جيب هذه جيب ديك البنيته باش دائما يعتمد على نفسه. برافو تتربي فيه تحب المسؤوليه ديالو. اجا بنتي نصوبو كيك اليوم اجي واحد طاجين ممكن نتجمعوا عليه حنا كاملين في ديك لاكويلين ونصوبوه كيف المخرج فهمتي يعني واش واحد الحاجه هو لو عرفنا نعيشوا الحياه بالمتعه سامبلومون عيش وضع خطط واهداف لاي فتره مثلا فتره الدراسه او فتره العطله ولو تكون عطله ديال اون سيمين ولا دو سيمين ولا فتره سورتو ثاني واحد الدوره الثانيه غادي تبدا دابا نوضعوا اهداف لاننا دابا قبل ما ندخلوا لليكول دابا ان شاء الله بقات هاد لا سيمين راه خاصنا نبداو نستعد نشوفوا ثاني الوليد بحال سيبوزون الوليدات اللي عندهم نقولوا مشاكل نفس حركيه مثلا هذوك اللي كيكتبوا بشويه نعم تقول لك ماما راه هو عنده مشكل في الكتابه ولا راه خصو يتدرب راه هاد العطله راه عندنا واحد نديروا ان بلانينغ اللي مثلا الصباح راه غادي نتعاونوا في الدار غادي واحد الوقيته غادي نمشيو نقراو واحد الوقيته غادي نمشيو نلعبوا
ضروري اللعب. سورتو انا والله لا اؤكد على اللعب الجسدي، شي شويه حدا الدار، شي شويه في الجرده، في لاصال. ممكن نديروا فترات صباحيه نلبسوا الكيتماس ديالنا ونخرجوا مع اولادنا ونمشيو نترينيو، يعني ممكن نديروا بزاف د الحوايج مع اولادنا برفقه ابنائنا. نعم بعطل الله ما يدار والله، لان الحياه فيها حوايج زوينه حنا فقط كنشوفوا منها الجانب السلبي. نعم كما قلتي الواحد واخا غير ينوض يفيق في الصباح بكري يمارسوا شويه ديال الرياضه ديال الجري او المشي غير مكلفه بطبيعه الحال، وفي نفس الوقت راه كيساعد على الاسترخاء، وانه هاد الوليدات اللي عندهم مشاكل كيف ما قلتي ديال الخوف غادي يحاول انه يسترخى ما يبقاوش هاد المشاكل هذه. استاذه فاتحه الا سمحتي نمشيو عند سي عبد المولى العطاويه. مرحبا بك. مرحبا. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمه الله. سيدي لاباس عليك؟ اختي لاباس عليكم. مرحبا مولاي تفضل. اختي عافاك، عندي واحد السؤال الله يجازيك بخير، وكنشكركم على هذا البرنامج وكنشكر الاستاذه. مرحبا سيدي. عندي ثلاثه الوليدات دابا، الدراري عندي كيقراو مزيان ياك؟ اييه كيقراو مزيان، ولكن كيشتغل معايا في الميدان الفلاحي وكنحمل المسؤوليه. يعني مثلا الدري كنعطيه الفلوس يمشي يتغدى، كنحمل المسؤوليه زعما مزيان تبارك الله. او الدري كيقول لي بحال كلا بغيت تقول لي با كيقول لي با قطعت شويه بحال تحمل المسؤوليه ديال الدار وداك الشيء. والدري الكبير تا هو الحمد لله بخير كيقرا في لافاك، يعني ما سمعتش ديال الطياب ديال الدار. دابا ماما مسافره دابا في هذه العطله هذه، هو اللي قايم بالمشغول ديال الدار دابا. فهمتي دابا انت بحال ما بغيتيش جاك بحال خفتي عليهم تكوني محملهم اكثر من المسؤوليه ديالهم سي عبد المولى. لا دابا ما كيقراو، دابا خفتهم ما يتاثر عليهم ولا شي حاجه المسؤوليه. واخا دابا لاش الحمد لله ماشي زعما هذاك لاش. وكاين والدري الصغير فيهم قال عافاك الله يجازيك بخير. فيهم عنده شويه هو ناقص شويه في القرايه، وانا هذاك بقى صغير ناقص عنده 11 سنه ناقص شويه في القرايه، وكتب شي ديال التلفازه وهادشي ديال التليفون فهمتي، وهادشي طابليت المهم عنده بزاف معاه، وبحال هو جاني ناقص شويه في القرايه، وعنده زايد عافاك الله يجازيك بخير لا تديري الفرصه. عنده التفكير هو سبحان الله العظيم كيفكر كيقول شي كلام كبير سبحان الله العظيم، كذلك باللغه العربيه ذلك الدين، ولكن هو ناقص ولا الكتابه ناقص. ونشوفوا واش هاد المسائل كلها اللي ذكرتي هي اللي منقصه في القرايه. شكرا لك سي عبد المولى على المشاركه. تفضلي استاذه فاتحه. واخا لا هو هذا السيد دار حاجه زوينه، شحال هذا كانت لاله. كانوا الوليدات صغار كنقولوا الوليدات يتحملوا المسؤوليه، كان الوليد كيقراو فهذا كان كيمشي للحرفه. نعم هذه كانت حوايج زوينه كانوا كيديروها المغاربه ديالنا القدام، والله الا فعلا هما كانوا اساتذه بالزمن، كانوا اساتذه بالتجربه. علاش؟ لان انا ملي كنعطي حرفه لولدي راني كنخدم ليه بزاف الحوايج في الحواس ديالو، كنخدم ليه الذاكره السمعيه والبصريه والملاحظه وشحال ديال الحوايج كيخدم، زائد انه الحس الحركي، زائد انه كيتحكم في يديه في طبيعته، وربما كيولي هذا كتولي تكاسب للرزق، كتولي مصدر الرزق من غير انها معاده القرايه. كيف دابا شحال من واحد كيكون دابا ربما انه في مناصب عاليه كيقول لك شتي انا ملي كنت صغير راه كنت مثلا كنت كنمشي كنبيع هادي، او كنت كنمشي كنصوب معبى، او كنت كنمشي كندير الحركه. كتلقاي داكشي نفعو شحال من حاجه دوزه والا نفعاتو من بعد. طبعا لا لان هذا الشيء فعلا كينفعنا. حتى البنت شحال هذا احنا دابا ما كنعرفوش مثلا نخيطوا شحال من حاجه، البنات كانوا شحال هذا كان الكروشي، كان الطياب، كان شي حوايج اللي كنديروا. تصوري دابا غير الكروشي، حنا دابا الا غادي مثلا كل واحد يتخيل فينا الكروشي، ديك العمليات الدقيقه اللي كانت كتقوم بها البنت ان ولا المراه انها كتصوب كروشي ولا القطبان ولا هي ما كانتش سهله، ما كانش حيت هي عمليات دقيقه، زائد ان كان فيها ابداع. وهذا هو اللي بغينا نوصلوا له، كان هناك ابداع، لان المراه كانت كتبدع دوك الصبيات الكبار، كيبدعوا الحوايج، كيبدعوا بزاف د الحوايج، كانت حتى جماليات البيت كانت كتستقيها المراه من داك الشيء الطبيعي. نعم صحيح، هذا الشيء كله مهم. نعم مهم جدا والله. وهذا الشيء كيكون فيها لاله كيكون فيه تفريغ واحد الطاقه. نعم. الطاقه اللي هي زائده. هاد الوليدات اللي خدامين مع باهم الان مثلا كيفلحوا كيحرثوا، كتولي عندهم حتى المعرفه. انا كنعرف واحد السيده قالت لي ان دابا واحد السيد عندهم دابا هو طبيب جراح، قالت لي تيلمون كان كيمشي مع باه الجزار، مع باه الجزار، وهذه واقعيه. كان كيمشي مع باه الجزار، دابا هو ماهر جدا في الجراحه.
نعم تيلمون كان كيعرف يستعمل الموس كلها التجارب كلها هي كتنفع استاذه فاتحه. طبعا كتنفع. غير هذاك الوليد ديال 11 سنه لا هذاك الوليد 11 سنه هذاك خصو يشوف هذاك التابليت وداك الشيء يحيدوا ليه، يحيدوا التابليت لان فعلا هو اللي سبب في هذا الشيء. كيدفع وليداتنا اون سي جامي، احنا ما عرفناش مثلا علاش هو ما تيقراش مزيان ولا هذا، ولكن يقدروا يكونوا هاد الاشياء هما اللي كتلهي يحيدهم ويقربوا ليه، وهو ملي يكون يخاطب ولده ما يخاطبوش على هذا الاساس، وهو انه ماشي بحال خوتو. نعم واضح لاله فاتحه، شكرا جزيلا لك على تواصلك معنا، دائما متالقه. ان شاء الله غنتلاقاو بك في هذا الاسبوع رفقه الاستاذه فاتحه منلول، مستشاره اسريه ومديره اكاديميه